السيكي بيكي ما عندي ما ندير لكم. ها هي لا تفرقعت لكم المرارة، ديروا في بلاصتها شي نفيخه وعمروها بالماء. جالسين علينا حتى طيارة ما تدوز. عندنا السيادة وعندنا السيادة وعندنا السيادة، والسيكي بيكي عندها السيادة. واحد طيارة عسكرية اسبانية دازت اليوم فوق زازاير، دازت من فوق السيكي بيكي. ما سقطوش ليها الخبار زعما ولا شكون ما دويتوش عليها، ضربتو الطم. ولكن عاد فهمتكم، ما كنتوش كتقصدوا السيادة ديال البلاد، كنتو كتقصدوا السيدة ام حسن. المغربيات بنات بلادي وولاد بلادي المغاربه، نعاود نقول لكم مبروك علينا ومبروك عليكم التاهل ديال المنتخب النسوي المغربي اللي تهم النهائي كاس العالم. ولكن جمهورية السيكيبيكي جالسة علينا باقدام جزائرية يتاهل المنتخب المغربي النسوي، كيقصدوا اللاعبه الحمراوي. اييه في اخبارنا حمراوي نصها مغربي ونصها جزائري، ولكن ماشي سيكي بيكي. وملي بغيتو تهضروا على الحمراوي كنتو تهضروا على محرز اللي مو مغربية، راه هداكم بالشلا حوايج الشلاب وكنت اسهارات ما دويتوش عليه. ولكن السيكي بيكي غتبقاو ديما السيكي بيكي. جمهورية جوعانستان، شتي كنت ديتوها في سوق راسكم، كرة لاباس عليكم، كراكم ربحتوا، ولكن نتوما حيت حاضين الاخرين داكشي علاش عمركم ما غادي تطفروه. جالسين سانشيز في عطلته الصيفية بالمغرب على حساب من؟ السيد عنده رزقه، عنده فلوسه، عنده مشاريعه، وعنده امتيازاته مع الحكومة باش يخرج ويدور ويصول ويجول، وعنده حتى شوية من فلوس سيكي بيكي ديال شحال هادي اللي كنتو تعطيوه. ملي نتوما بغيتو تطرحوا السؤال، هاد خونا الرخيص شكون اللي كيصرف عليه؟ دورانو، طياراته، سلاحه، ماكلته، شرابه، قصايرو، فيلاتو، والحسابات البنكية على برا. كنصرف عليه انا. المهم نختم عليكم بهاد الحليوه، هاد la tarte. فرنسا قالت لجمهورية السيكيبيكي خاصك تدخلي عسكريا تدعمينا، وروسيا قالت لجمهورية السيكيبيكي خاصك تدخلي عسكريا وتدعمي الفاغنر. والسيكيبيكي تلفات وداخت ما صابت ما دير، قالت لهم نحلوا المشاكل في النيجر بطريقة سلمية وعلى الإخوان يقعدوا على الطاولة. إن الطاولة اللي كان داير فيها تبيبين القرقوبي. الحصيلة طابوريستان غرقتوا وفكوها يا من وحلتوها، تبيبين خوينز الريحة بقيتو تقلبوا عليها تلقيتوها، وباقيين غادي تلقاوها، وباقيين غادي تفرجوا في روسكم وغادي تضحكوا في روسكم. هاد المرة ماشي احنا اللي غنضحكوا عليكم، حتى نتوما غتضحكوا على روسكم. خوتي المغاربة كانوا دايرين ليا bloque، يلا تلقوا لي ندير فيديو درتو معطل. بغيت هاد الفيديو كلكم ديروا ليه partager partager partager، republier، اعاده النشر، les commentaires و les j'aime ديالكم كيهموني. دعموا خوكم كريم وحميوا لي القناة وندعموا قضيتنا الوطنية. شعارنا الخالد: الله الوطن الملك والصحراء المغربية. عاش الملك، عاش المغرب، وعاشت الراية المغربية، وعاش المغاربة، ودمتم تاجا على راس العالم. وكنموت عليكم، الله يعزكم يا المغاربة.